مرحبا مرحبا. رح اقول لك شغله، نجاح الفنان هي ال fan base اللي عنده اياها، مشان هيك مش لانه انا بجي كل سنة انه ولك فزعتيني العمف عيوني عيونك اذا صحيح، ولك وقتي وجاية وقتي وفايته، اسعلي اعتصي طلعي صوت. لانه بيجي كل سنة رح يجوا نفس العالم وناس اكثر وناس اول مرة بتجي يحضرونا، ما هيدا نحن رصيدنا لما نصير اسمنا نجم. والحشا شكلها بخواف بس شيء. so اول شيء ما بستغرب انه في ناس اجت من برا، لانه بعرف بيلحقوني على كل العالم. يحموا لقلبك، لا شكل ولا منطق. والحمد لله انه قطعت الصيفية وانعمل 9 حفلات، 9 حفلات ناجحين. الحمد لله الحمد لله. والختام كان معي، وبشكر كل اللي اجوا. بدك عم تقولي لي شكرا؟ لك انا اللي لازم اقول لك شكرا. تفضلي تفضلي. شاقة لابد ما نحكي عنها، خاصة بعد اللي قلتيه على المسرح بجدة. ولك لما بقول لك البسي وتهنزي وصغري حالك، ما انا بس بقول لك اياها. وسالتك اول شيء قلت لك ابر تنحيف، لانه هلا هودي انا ضدهم، انا ضد شيء اسمه ابره واسمه vaccin واسمه عم بعيونك، ولك شكلك طالع مثل راس الكرنب. تهنسي تاني مرة، تهنسي، والحشا لازم يقول لك تيتي. انا ضدهم. انا رحت عملت شوية مجهود، رحت على ميرانو، عملت cure بميرانو بالاس. يا لطيف العملة شو بتسوي؟ ضعفت 3 كيلو وكملت على نفس الطريقة. بدك تدبكي لي على الراس ووزنك وزن تريلا، شيء طبيعي ادفشي. ف I'm so happy وعم بنتبه وعم بعمل sport. خدي لي معك ما تجي. كرم عينك. عم تراود البت على نفسها يا واطي يا ضلالي يا قليل الحياة، طلع لك يا واطي. so اكيد انا بس كون مع الناس اللي بحبهم بعطي من كل قلبي وبرقص وبغني عيونك شو تصميم ليه؟ خير ما فيك دخانك يعني، ما شاطرة غير بالعشق وتدبين العشق. يعني I'm so happy يعني، وبتمنى لهم شو بيقولوا انه السعادة. والحشا بدك ترجمان محلفته يفهمنا شو حكاي. ما تابعت حقيقة، ما تابعت كثير، كان في ظروف سفر واعراس ببين عليك هيك بشر منك الكذب شرشرة. ولا حقيقة ما تابعت لأنه ما بدي أقول رأيي وأظلم حدا. برافو عليكي، برافو عليكي أنسة ديبة. وعقد توقعاتي أنا وكتير غيري، حسينا شوي بخيبة أمل. ما بيمنع إنه بعدنا في فرصة بنعطيها للرئيس وبنشوف. إيه؟ أنسة ديبة عم تحكي بالسياسة. أنسة ديبة فما مجال تفوتي تنقبري تقشري كوسة وبطاطا أحسن لي. مع السلامة، مع السلامة يا حمامة. يا مرحبا بزوارنا، يوم الحج عند جارنا. مع السلامة.